السلام عليكم متتبعي قناة قفطان جلابة ترند. اليوم جبت لكم تشكيلة رائعة كيف العادة، يعني موديلات مختلفة ومتنوعة. كاين موديلات بالقفطان بالكيمونو كيما هاد الموديلات هادو، وكاين موديلات قفاطن خفاف على شكل فراشة، يعني موديلات راقية. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. كاين موديلات بالثوب ديال الكريب، وكاين موديلات بالثوب ديال المبرة ليجا، يعني موديلات راقية. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. واللي عجبكم الفيديو كيف العادة ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، باش نبقى ان شاء الله دائما نشارك معكم اخر الموديلات اللي خارجين. كما كتشوفوا هذا قفطان مخدوم بزواق المعلم، وكيجي فوق منه كيمونو بالمبرة تليجه كتجي محلولة. يعني بغيتي تلبسي القفطان بوحدو التحتاني راه كتلبسيه، بغيتي تلبسي معاه الكيمونو الفوقاني راه كتلبسيه، بغيتي تلبسي حتى الكيمونو يعني مع شي لبسه رومية، يعني راه كتجي راقية في اللبس. يعني موديلات اخر ما كاين في الموديلات لهاد السنة هذه، يعني موديلات للاستفادة والتعرف على اخر ما كاين في القفطان او جلابه او تكشيطه. يعني موديلات كنجيبوا لكم اخر ما كاين من ناحية الاثواب ولا من ناحية الخياطة. للاشارة في هاد الموديلات للعرض فقط، يعني باش تكوني فكرة على الموديلات اللي خارجين وحتى الاثواب اللي خارجين. الا كان عندك شي ثوب وكنتي باغا تخيطيه وما عارفاش اش من خياطة ديري، يعني هاد الفيديو يعني راه فيه موديلات متنوعة وراقيه. ضروري ما غادي تختاري شي قفطان كما هاد القفطان هذا كيجي به الثوب ديال المبره ومخدوم بزواق المعلم، يعني خدمة ديالو كتجي راقية. في الكمام راه دايرين لهم التبطين كيجيو بطنين، والفصاله ديالهم راه مخزنيه، يعني موديلات يعني راقيين. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب وبارطاجيو فيديو مع الاصدقاء ديالكم، خليو لنا تعليق، وكنتمنى لكم فرجه ممتعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.